بسم الله الرحمن الرحيم. هعمل لكم دلوقتي مثال كامل للترجمة على الفيرجن 20.2 عشان تعرفوا إن البج اللي كانت موجودة دي اختفت، وفي نفس الوقت عشان تحس إن الموضوع مش صعب وكبير، هو موضوع سهل، ولكن إحنا هناخده كله في فيديو واحد. إحنا فسرناه في الفيديوهات اللي فاتت بالتفصيل واحدة واحدة، وإن شاء الله دلوقتي نعمله خطوة واحدة. أنا عندي الأبلكيشن بتاعي أبلكيشن عادي خالص. الأبلكيشن ده دلوقتي لغة واحدة، تمام. أبلكيشن إنجلش لغة واحدة. طيب، أول حاجة زي ما اتفقنا، أنا هعمل إيه؟ أنا هترجم ولا مش هترجم؟ فمن اول جزء الترجمه باجي هنا وبقول انا هترجم ازاي، الترجمه بتاعتي هتبقى عامله ازاي. فبيكلمني دايما ان انا هغير اللغه منين. فمن هنا بقول له نو ال اس دي، يعني انا مش هغير، مش هترجم، هو لغه واحده. طب من هنا بقول له هيبقى في اكتر من لغه، ولكن انا هحدد لك البرايمري لانجوج، وبناء عليها انت هتغير. يعني كل مره انت عندك اكتر من لغه، فانت بتثبت له البرايمري لانجوج وهو ياخد البرايمري لانجوج يشتغل عليها. طيب في حاجه تانية، هنا دي عن طريق براوزر، عن طريق لغه البراوزر، وتعالوا نجربها سوا. يبقى انا مش هعمل حاجه ولا هخلي اليوزر يغير، بس هو بناء على لغه المتصفح الابلكيشن بتاعي هيتغير. تعالوا نجرب. احنا دلوقتي عملنا جلوباليزيشن، بس عشان نعمل جلوباليزيشن اول حاجه لازم احط لغه اشتغل عليها، لغه تانية. فتعالوا نحط Arabic English. عندنا الانجليش، تعالوا نحط Arabic. تعالوا نختار الابلكيشن بتاعنا، نعمله كده مثلا الاي دي بتاعه، ونختار Arabic Egypt، نخليها رايت تو ليفت، ونعمل كرييت. بعد كده الخطوه كان في مشكله في البج في القديم برضو، ان انت لازم كل مره تعمل سيد وببلش. لا، هو المفترض سيد مره واحده، دي بسبب برضو الفيرجن القديم، وغالبا الباتش بتاعها بتاع 19 و2 او حتى الباتش بتاع 19 واحد حلت المشكله دي. تمام. فدلوقتي انت عملت سيد، فخد نسخه من الابلكيشن الرئيسي وحطها في الابلكيشن اللي هو الشادو. طب بشوفها فين؟ بشوفها جوه الريبوزيتوري هنا. ما دام عمل كده يبقى خد كل النسخ من الحاجات اللي انا عملتها وحطها في الابلكيشن الجديد، واقدر اترجم من هنا. بس دي هنرجع لها بعدين. طيب، بعد كده مع اي ترجمه انت بتعملها لازم تعمل ببلش، ده اللي يتعمل كل مره. غيرت، ترجمت، ضفت حاجه، لازم تعمل ببلش عشان النسخه المترجمه تشوف الكلام ده. دلوقتي تعالى نعمل لود الابلكيشن بتاعنا. طبعا زي ما احنا عارفين هو عمل ضاف الريجن ده لما بيكون عندك اكتر من لغه. لو بصيت عليه ضاف الريجن ده عشان تغير منه اللغه. طيب تعالوا نجرب بقى. ادي اللغه بتاعتي. طبعا اي تغيير من عندك مش هيفرق. تعالوا نجرب. اولا لان انت لسه ما ربطتش اللغه بتاعتك وتغييرها بحاجه مختلفه، يعني ما قلتلوش لما اضغط على زرار ياخد اللغه من هنا او الكلام ده كله. داخل على الانجليش. طب هو لو نفس اللينك خدته انا على متصفح تاني عندي، انا عندي الموتزيلا عامله عربي، تمام. فهاخد اللينك بتاعي هنا بالظبط وافتحه. خد بالك برضو انا مش هبصيله اي حاجه، حتى هو اوتوماتيك. لو انتوا خدتوا بالكم اللوجن بيج ريحه على العربي لوحدها. تمام. تعالوا نجرب نعمل لوجن. راح للعربي، راح لليمين اهو. تمام. يبقى ده اول اختيار عندنا يا جماعه عن طريق الجزء بتاع الجلوباليزيشن، ان انا بقول له الابلكيشن بتاعي هيتغير بناء على ايه؟ هيتغير بناء على ان انا لغه المتصفح هي اللي هتفرق معايا. تمام. خلونا بقى النقطه دي احنا شرحناها بالتفصيل، فاحنا مش هنجي لها تاني. يعني لا هغير اللغه بدي ولا هغير بدي، هفضل معتمد على لغه المتصفح. انا اللي يهمني ان انا اشوف الترجمه بتاعتي. طيب، اتفقنا قبل كده واحنا شغالين في الدروس اللي فاتت ان انا اقدر اعمل داونلود لملف اللغه، سواء كان صفحه بنفسها او ابلكيشن كله. فانا هعمل داونلود دلوقتي، اكسبورت للملف بتاعي ده. هينزل عندي ملف دوت اكس ال اي اف اف. تمام. وده اقدر افتحه باي نوت باد او في برامج بتشوف المحتوى ده وتعرف تترجمه. ولكن السهل عندي والاسهل لي انه بيبان قدامي كده. عندي حاجه اسمها السورس اللي هو اللغه في الانجليزي ايه وفي العربي ايه، فانا اقدر اترجم زي ما انا عايز. تعالوا نترجم شويه حاجات.
وخد بالك انت ما بتبقاش عارف انت بتترجم ايه، يعني الانتراكتيف ريبورت ده ايه؟ هل هو التايتل بتاع الصفحه، التايتل بتاع الريجون، ده ايه؟ انت ما انتش عارف. تمام. تعالوا كده نترجم الجزئيه دي. دي الترجمه، ودي العملاء، ودي مثلا نسميها شاشه انتراكتيف جريد، والهوم هنسميها الرئيسيه. ممكن انتراكتيف ريبورت كاستمر تاني خليه العملاء. تمام. نعمل سيف. دلوقتي انت عملت داونلود للملف وترجمته، سواء ترجمته كله او جزء منه. هتعمل ايه بعد كده؟ عندي جزء هنا اسمه ابلاي اكس ال اي اف اف. هرفع الملف ده، هروح اجيب الملف ده واعمل له ابلود. بعد ما عملت له ابلود لازم اعمل له ابلاي تشيك الاول، بقول له ان اللغه دي اللي انا عملت لها رفع دي مربوطه باللغه دي، الملف ده مربوط باللغه دي، اعمل ابلاي تشيك. تمام. نقلها. تعالوا نشوف ونتاكد. لو رحنا للريبوزيتوري دلوقتي، افترض يبدا يشوف الحاجات العربي اللي احنا عملناها اهي. تمام. وكمان ما ننساش الجزء بتاع الببلش. دلوقتي انا لو رحت الابلكيشن بتاع المتصفح التاني اللي هو فاتح على العربي، عملت لود كده، عملت ريفريش، يبدا يشوف الحاجات اللي اترجمت. تعال نشوف هو ترجم ايه. ولكن المشكله انت ما انتش عارف انت ترجمت ايه اصلا. اهي العملاء اهي، دي اللي احنا ترجمناها. في حاجات اترجمت بس انت مش عارف هي ايه اصلا. دي الطريقه لما بتترجم الملف انت مش عارف انت بتترجم ايه. طيب، يبقى دي الخطوه الثانيه. انا ترجمت، رفعت ملف وترجمته. طيب هل في طريقه ثانيه للترجمه؟ اه، من جوه الريبوزيتوري بقى، من هنا انا اقدر اترجم، وساعتها انت بتبقى عارف انت بتترجم ايه. يعني تعالوا نفترض ان احنا عايزين نترجم صفحه واحد. اخترت اللي موجود في صفحه واحد، جاب لي كل اللي موجود في صفحه واحد ومحدد لي هو ايه بالظبط. فهنا عندك دلوقتي ده مثلا، عندك ريجن نيم اسمه ترانزليشن. انا ممكن اروح على ده واعمل ايديت واقول له ترجم لي ده كده. والميزه كمان ان لو القيمه دي او الكلمه دي كده متكرره في اكتر مكان، هيجيب لك عددهم هنا، يقول لك انت عايز تترجمهم ولا لا. لما تعمل كده هيترجمهم. تمام. يبقى ده اللي ترجمناه في صفحه واحد. تعالوا نختار حاجه تانيه، صفحه اتنين. تمام. ده مثلا كولم. ممكن كمان نختار عن طريق كولم ديسكريبشن، يعني انت عايز تترجم ايه بالظبط. ممكن نجيب الهيدنج، فجاب لي الهيدنج الحاجات اللي هي عناوين. فتعال مثلا نختار كارد ليميت ونقول حد الفيزا مثلا. لو متكررة أقدر برضو أعملها لو قررت في أي شاشة تانية أو أي صفحة تانية. هنا مثلا جزء كاستمر فيرست نيم أو لاست نيم، برضو أكررها. كده أنا ترجمت دول، ولكن ما انساش دايما إن أنا أعمل ببلش بعد ما أترجم. هنشوف الشاشة بتاعتنا، الصفحة التاني أنا عملت لود كده، في حاجات اترجمت. ادي الاسم الاخير اترجم، وادي حد الفيزا اترجم. ولو رحنا على شاشه واحد اللي فيها حاجات كتيره ترجمناها، دي اترجمت ودي اترجمت واسم الصفحه اترجم. كل دي حاجات اترجمت. طيب ايه الفرق ما بين الريبوزيتوري والفرق ما بين الملف اللي انت بتترجمه بره؟ الريبوزيتوري بتاخد وقت شويه، لان انت بتخش واحده واحده وتقعد تترجم بايدك. الجزء الثاني اللي هو الداونلود اكس ال اي اف اف ده بيخليك الملف كله قدامك، فانت ممكن تمسك كلمه واحده وتستبدلها مره واحده. ولكن مشكلتها انك ما تبقاش عارف انت بتترجم ايه بالظبط. تمام. طيب بعد كده، هل انا كده خلصت؟ لا، احنا ترجمنا ايه يا جماعه؟ احنا ترجمنا الحاجات اللي انا حاططها في الابلكيشن بنفسي. تايتل صفحه، اسم الصفحه، تايتل ريجون، كولم، هيدنج، كل الحاجات دي انا ترجمتها. طب في حاجات تانية مش بتاعتي وانا المفترض اترجمها. زي ايه؟ زي مثلا حاجات بنسميها التكست، المسج بتاعتي، زي القائمه دي انا عايز ترجمها، او الرسائل اللي بتجيلي في اللوجن. يعني انت دلوقتي، احنا دلوقتي في شاشه الانجليزي. تمام. لو عملت كده، سوري، بروجكت، كتبت الباسورد غلط، عملت ساين ان، الرساله دي اللي بتظهر غلط دي
لو انا رحت على شاشه العربي وعملت نفس الكلام وحاولت برضو اعمل لوجن وغيرت الباسورد، الرساله لسه بالانجلش ما اترجمتش. طب اترجمها ازاي؟ تعالوا اوريكم نترجمها منين. لو رحنا للسيكوال كومنت وعملنا رن للكوريهايه دي بتجيب لي from Apex Application Translation وورك سبيس انترنال عشان يجيب لي الحاجات اللي هي موجوده في الكل. وعملت كده بيجيب لك الحاجات اللي انت تقدر تترجمها كلها. طب تعال نجيب حتى المثال ده. الترانزليتابل مسج دي اللي هي الانفاليد كريدنشال دي، اللي هي الرساله اللي بتجيلك هنا اللي هي انفاليد لوجن دي اللي عايزه تترجم. طب اترجمها ازاي؟ طيب انا هاخد الجزء ده اللي هو الترانزليتابل مسج، الحاجه اللي هتترجم، ودايما اخد في بالي فكره هل هي جافا سكريبت مسج ولا لا. بعد كده بعمل ايه؟ بروح للابلكيشن بتاعي، اروح على الجزء بتاع ترانزليت ابلكيشن، واروح على الجزء بتاع التكست مسج واقول له كرييت تكست مسج. هنا بديله ترانزليتابل مسج، وهنا بقول له انت عايز ترجمها في ايه؟ فاختار اللغه بتاعتي الثانيه اللي هي عربيك ايجيبت. وهنا هل هي جافا سكريبت ولا لا؟ تمام. طبعا هي جافا سكريبت في النهايه. من هنا لا، خلاص يبقى غيرها. وهنا الرساله اللي هتظهر. هنا اكتب بمزاجي بقى خطأ في كلمه المرور مثلا. تمام. واعمل ببلش زي ما اتفقنا. تعالوا نروح للمتصفح الثاني اللي هو العربي دلوقتي، نعمل لود كده، بعدين سوري مش ده، هنا هنكتب بروجكت ونكتب له الباسورد غلط. شوفوا الرساله اهي، خطأ في كلمه مرور. انا ترجمت الرساله الاصليه، لسه ما ترجمتش دي. تمام. طب انا حتى لو مش عارف دي اسمها ايه او بتيجي منين، اعملها ازاي؟ في الكوريهايه هنا لو احنا بصينا في حاجه اسمها ايه؟ مسج تكست. انا ممكن اعمل كده. تمام. وابحث عن طريق المسج تكست اللي هي اصلا الرساله نفسها. بدور على الرساله دي عشان اعرف الترانزليتابل مسج بتاعتها ايه. فلو انا بحثت كده خلي دي لايك، جابها لي وادي الرساله. تمام. تعال نترجمها بقى. ناخد دي معانا، بعدين نروح للابلكيشن تكست مسج واقول له انا هترجم ديت، شيل المسافات طبعا. شوف هل هي جافا سكريبت ولا لا. هي ما هياش جافا سكريبت. وادي الرساله، تعالى ناخدها كده عشان نغير نصها في العربي. ان الرساله انا ممكن اترجم له دلوقتي بقى. اكتب له كده من فضلك انتظر، وهنا هيجيب الثواني يا جماعه. وهنا كمل الباقي. تمكن. هي بس كده ثانيه. تعالوا زي ما اتعلمنا نعمل ببلش، هنروح للمتصفح بتاعنا ونجرب. نجرب دلوقتي تاني بروجكت، ولكن هنبصي له باسورد غلط ونجرب ساين ان. الرسالتين اتغيروا، ادي الرساله الاولانيه وادي الرساله الثانيه. طبعا احنا كتبنا من غلط ولكن اترجمت. تمام. يبقى ده حاجات كتيره زي رسائل الخطا والرسائل الفاليديشن زي الريكوايرد فاكرينها. كل الحاجات دي هنجيبها منين؟ عن طريق التكست مسج دي ونترجمها. طب في حاجه تانيه اللي هي خاصه بالانتراكتيف ريبورت او الانتراكتيف جريد. طب اعملها ازاي؟ اعرفها ازاي؟ لو انت عملت كده ابيكس اي ار هيجيب لك كل حاجه تخص تعالى نبحث بالترانسليتابل مسج مش بالتكست. هيجيب لي كل حاجه فيها خاصه بالاي ار اهي. دي كل ما يخص الاي ار او الانتراكتيف ريبورت.
تمام. لو زودنا عدد، طبعا عدد الصفوف هيجيب لي اكتر. تعالوا ناخد حاجه مميزه وواضحه شويه. نبحث عن فلتر. في حاجات كتيره ممكن ناخدها. ممكن حتى تترجم الحاجات اللي جوه، يعني كلمه جو دي، جو دي اللي هي موجوده جوه الانتراكتيف ريبورت. اوريها لكم. انتراكتيف ريبورت دي، يعني دي انا هترجمها اكشن او اي حاجه من دول، اقدر اترجمها داتا، ممكن اترجمها. تمام. فتعالوا نترجم جو، وليكن مثلا داتا. تعالوا نشوفهم كده. لو بحثنا عن دي كده، نبحث عن جو، سوري. ادي ابيكس اي ار جو دي اهي، هترجم دي. تعال نروح للتكست مسج تاني. اتاكد من الجافا سكريبت ولا لا. نو طبعا. تمام. هقول له في الارابيك ايجيبت، انا هخليها ابحث مثلا. ماشي. ممكن ناخد التانية اللي هي داتا. احنا فهمنا هو بيعمل المتغيرات بتاعته ازاي في الانتراكتيف ريبورت. لو بحثنا كده هنلاقيها برضه اهي. ممكن نترجم دي، نسميها داتا او بيانات. تعالى نكتبها حتى بالعربي. وما ننساش نعمل ببلش. تعالوا نجرب الصفح بتاعنا اللي بالعربي. تعالوا المرة دي نكتب باسورد صح، ونروح للانتراكتيف ريبورت. جوه بقت اسمها ابحث، وداتا ممكن تكون حاجة جواها ما ترجمناش اللي احنا عايزينها بالظبط، ممكن تكون حاجة تانية. داتا دي ممكن تكون حاجة تانية غير اللي احنا ترجمناها. تمام. ولكن جو ترجمت اهي. تمام. ممكن نجرب في حاجة تانية زي تشارت مثلا، واضحة شوية زي ما احنا كده. هنروح للتكست مسج ونجيب اللي هي اسمها تشارت. شارت وجافا سكريبت، خلاص نترجم دي. شارت عربي، ونسميها رسم بياني. نكريت التكست، وبعد كده زي ما اتفقنا نعمل كل مرة ببلش. هنشوف الصفحة بتاعتنا دلوقتي. نعمل لود، رسم بياني اترجمت اهي. نفس الكلام بالنسبة للجريد. هنروح دلوقتي الجريد، الاسم بتاعها مختلف شوية. ابيكس دوت اي جي، يعني هي هياها ولكن هتبقى اي جي ودوت بدل الكلمة على طول. لو عملنا كده هنجيب التشارت بتاع الجريد. لو خدنا دي زي ما هي، رحنا على تكست مسج، اخترنا دي. تمام. اتاكد بس من الجافا سكريبت، جافا سكريبت يس. اكتب له رسم بياني للجريد عشان اميزه، وارجع تاني اعمل ببلش. اروح دلوقتي للمتصفح بتاعي واروح على الجريد اكشن، الاقي رسم بياني للجريد. تمام. يبقى كده قدرت اترجم المسج الاساسيه زي الاخطاء والفاليديشن والحاجات دي، وكمان قدرت اروح لقائمه الجريد وقائمه الانتراكتيف ريبورت واترجمها. فبالتالي اي حاجه دلوقتي اقدر اترجمها. والجزء اللي بعد كده كمان، هل كل الكلام ده عن طريق تكست مسج، هل ينفع اترجم داتا؟ اه ينفع اترجم داتا. طب ازاي؟
تعالوا نفترض ان احنا عندنا حاجه عايزين نترجمها، وليكن مثلا اي كولم عندنا هنا، ده مثلا الاسم. تمام، انا عايز اترجم اسم العميل او المدينه، تعال نترجم المدينه اتلانتا دي مثلا. طيب هعمل ايه؟ هروح على جزء تاني عندي اسمه دايناميك ترانزليشن، وده وظيفته تعمل ايه؟ ده وظيفته لما تيجي تترجم حاجه انت عايزها، هي عباره عن داتا وعايزها تظهر لكل يوزر على حسب اللغه بتاعته، زي الليست اوف فاليو، زي مثلا كمان الريديو جروب، الحاجات دي عايز تترجمها. طب نعملها ازاي؟ انا هترجم مثلا، هحدد اللغه اللي هترجم بيها، وبعدين احدد الكلمه اللي هتترجم، وبعدين اكتبها له. تمام، دي زي دي اتلانتا. تمام، طب ايه تاني عندي ممكن اترجمه في المدن؟ شيكاغو. تمام، هروح هنا واعمل كرييت، اختار اللغه، بعدين اختار له شيكاغو، بعدين اكتبها بالعربي. تمام، اظهرها ازاي او استخدمها ازاي؟ عن طريق الاي بي اي اللي اسمه ابيكس لانجوج دوت لانج ده. طب ازاي؟ تعالوا نروح على الريبورت بتاعي اللي هو ده مثلا، نعمل edit، وادي الكورهية بتاعتي، تعال نخليها عبارة عن كويري. بعدين عندي المدينة اهي. تمام، فأنا ممكن أحط كده وأحط له المدينة نفسها، وأقول له إن هي دي أرابيك سيتي. تمام، طبعا أنا ممكن أخفي ده خالص وممكن أظهر الاتنين، فتعال نظهر الاتنين الأول. تعالوا نعمل الجزئية دي عشان يشوف الكولم الجديد. خلصت. تعالى نعمل، وما ننساش دايما إن إحنا نعمل ببلش. دلوقتي نروح للريبورت بتاعنا. تمام، موجود اهو. خد بالك احنا في الانجليش موجود، ولكن الداتا زي ما هي، لان انا ما ترجمتهاش من انجليش. لو رحت دلوقتي للعربي، نفس الريبورت، الاقي الداتا بتاعتي فين؟ اهي. تمام، ظهرت الداتا. فبالتالي دلوقتي تقدر انت هنا ما تظهرش الكولم ده خالص، تظهر بس اللي انت عايزه، فيكفيك واحد بس فيهم، لان اللي مترجم هيظهر في العربي، واللي مش مترجم هيظهر زي ما هو انجليش. ارجع تاني اعمل ببلش، هنا انجليش، كولم مش هيظهر، ظاهر انجليش. طيب في العربي اهو ظاهره. تمام يا جماعه، كده كمان قدرت اترجم داتا، مش بس قدرت اترجم آه، حاجات ثابته زي المسج والفاليديشن والقائمه اكشن بتاعت الانتراكتيف جريد والانتراكتيف ريبورت، وكمان قدرت اترجم الحاجات اللي انا حاططها على الابلكيشن زي الهيدنج والتايتل والريجن نيم واسم الصفحه. كمان قدرت اترجم داتا. طيب في سؤال بيجي في دماغنا هنا، طيب قائمه اكشن والحاجات اللي هي الستاندرد دي هقعد اترجمها كل مره، هتاخد مني وقت كبير قوي، مفيش حل يساعدني؟ لا، هم عملوا حاجه جميله قوي. ابيكس في سايت جميل قوي هوريه لكم. ده السايت يا جماعه اسمه ترانزليت ابيكس، في اكتر من تول فيه، في ابيكس ترانزليت مسج وفي ترانزليت ابيكس، ده ابلكيشن، والابلكيشن نفسه جاهز تقدر تحمله من هنا. ولكن الفكره في ايه؟ الفكره ان في ناس طوعت وعملت ترجمه للحاجات اللي هي التكست مسج كلها باللغه. فاحنا عندنا عربي اماراتي، اللغه العربيه من طريق الامارات مثلا، وانجلش ولغات كتيره جدا. طب انا ما عنديش العربي ايجيبت هنا، تعال نجرب المثال بتاعنا على العربي الاماراتي. تمام، فهي ده التكست مسج كلها، وانت لو بصيت هتلاقي جايب لك المسج والاوريجينال بتاعها بالانجلش والترجمه بتاعتها بالعربي. طيب انا هستفيد منها ازاي؟ يعني لو بحثنا هنا يا جماعه على اللي احنا كنا لسه عاملينها اللي هي دي، عشان نتاكد الكلام ده صح ولا غلط. اهي مترجمه اهي، طبعا هم ما ترجموهاش سابوها فاضيه، ولكن موجوده. طيب انا يساعدني ده ازاي؟ انا عن طريق نعمل داونلود للتكست، السكريبت بتاع الترانزيشن بيحتاج منك اسم
الورك سبيس، ومحتاج منك رقم الابلكيشن الرئيسي اللي انت شغال عليه اللي هو 228 عشان ينزل لك سكريبت جاهز. تمام. وبعد كده تحدد الفيرجن، ممكن تاخد اخر الفيرجن وبعد كده تنزل السكريبت. ينفع للابيكس وينفع للاي دي اي اللي هي برضه الابيكس، وينفع لسيكوال بلس، والثلاثه زي بعض. تمام. وممكن تنزل سي اس في كمان لو حابب. تمام. انا اعمل داونلود الملف ده، هينزل ملف عندي دوت سيكوال، افتحه بالنوت باد كده، واخده كوبي وافتح السيكوال بلس او السيكوال ديفلوبر بتاعي كده، واعمل له رن. تمام. بس قبل ده الابلكيشن عندي ما فيش عربي اماراتي، فتعالوا نضيف اللغه دي وبعدين نجرب عليه. ادي الابلكيشن بتاعي. لو رجعت تاني كده وقلت له انا عايز اضيف لغه تانيه من هنا، ونضيف لغه تانيه، نختار الاي دي خلوه 20 مثلا، ونختار اللغه بتاعتي هتبقى اللغه الاماراتي، عربي اماراتي، ورايت تو ليفت برضه كرييت. خلاص بقى عندي دي. تمام. على برضه نروح نعمل ببلش او سد لان اللغه لسه دي موجوده. دلوقتي هترجم الحاجات دي عن طريق السكريبت. هرن السكريبت اللي انا وريته لكم ده. لو بصينا للاي بي اي اللي بيستخدمها، بيستخدم اي بي اي كرييت مسج. تمام. بياخد اسم المسج اهي واللغه بتاعتها، والرساله في اللغه دي هيبقى شكلها عامل ازاي. حتى نفس الكود تقدر تطبقه هناك. نعمل رن. تمام. نفذ الكود. تعالوا نشوف بقى الابلكيشن بتاعنا بقى عامل ازاي. لو رجعت دلوقتي كده ورحت على تكست مسج، هلاقي اللغه نزلت اهي. كل ده نزل عن طريق المتصفح، عن طريق الكود اللي انا شغلته. طيب انا مش عارف اعمله ومش عارف اطبقه لان انا ما ضفتش اللغه الاماراتي والكلام ده كله. طيب ممكن اعمله على العربي. يعني لو رحنا على السكريبت بتاعنا ده اللي احنا لسه فاتحينه، مفيش فرق بينهم كبير. انا ممكن اروح هنا وممكن كنترول اف وادور على اللغه الاماراتي كده لحد ما حد يساعدنا ويبقى يترجم الكلام ده بقى، ونعمل ريبليس ار اي جي. نعمل ريبليس للكل. تمام. نرجع ناخد السكريبت ده ونروح على السيكوال ديفلوبر، نعمل له بيست، وبعدين نعمل له رن. طبعا في مشاكل ان هيلاقي فيهم حاجات موجوده قبل كده. كونسترين دي معناها ان في مسج كانت موجوده قبل كده. تمام. فتعال نشوف هل هو عمل الباقي ولا لا. نختار دلوقتي Arabic Egypt. لا ما عملهمش لان في شويه حاجات موجوده. تمام. تعالوا نعمل لهم ديليت عشان التكرار ده ما يلخبطناش، عشان برضو نتاكد ان المسج او السكريبت بتاعنا ده هينفذها. انا هدلت كل الحاجات اللي انا عملتها تكست مسج اللي انا عملتها على عربي، العربي خاص بايجيبت. تمام. تعالوا نرجع تاني كده نفس السكريبت رن، هتلاقيه مش هيطلع مشكله. لو عملنا تاني كده لود للصفحه، هلاقي الحاجات نزلت. تمام. ولو عملت ببلش دلوقتي ورحت للابلكيشن بتاعي في المتصفح العربي، عملت لود، الاقي قائمه اكشن كلها اترجمت. حتى الرسائل والكلام ده والفاليديشن اترجم. كل حاجه موجوده في السكريبت اللي احنا عملناه اترجمت. لو بصينا كده فورم انتراكتيف جريد ما فيهاش حاجه اترجمت، كانت الترجمه كلها على انتراكتيف ريبورت، بس انا اقدر اعملها طبعا. الفورم لو احنا بصينا عليها اذهب هي اتغيرت والحاجات دي اتغيرت. الحاجات اللي هي تنفع اتغيرت. حتى لو احنا بصينا على المسج اللي احنا كنا مترجمينها بنفسنا بتاع اللوجن، اهي ترجمت اعتماد تسجيل الدخول غير صالح، وادي الترجمه الجديده اللي انا ضفتها.
تمام يا جماعه؟ كده يبقى احنا خدنا جزء الترجمه من اوله لاخره، ما سيبناش حاجه فيه، وعملت لكم على الجزء الجديد، الفيرجن الجديد، عشان تاكدوا ان اللي حصل فيما يخص الانتراكتيف ريبورت الجديد كانت مشكله فيرجن فقط. وده ان شاء الله اللي هعمله في السيشن بتاعتنا على ابيكس اوراكل، ولكن هيكون متنظمه اكتر من كده عشان ناخد الحاجات اللي احنا جبناها بالتفصيل هناخدها تاني واحده واحده. يا رب يكون الجزء ده مفيد ليكم، ويبقى خلص لكم جزء الترجمه كله من اوله لاخره. السلام عليكم.